بعد ما يطيب نكونوا محضرين الكفتة تاع الدجاج كما تبغوا، الكفتة تاع الغنمي ولا الكفتة تاع الدجاج. انا راني دايرة الكفتة تاع الدجاج هنايا، دايرت لها الحشاوش، دايرت لها الثوم، دايرت لها les épices كاع، كل واحد والرغبة تاعو. دايرة الملح وحبه بيض طبعا باه ما يلاخرش، باه ما يتحلش، وتعمروه بهذه الطريقة. صدقوني يجي شباب بزاف، و اللي تسيي الوصفة تكتب لي commentaire. كاين اللي نخليها كيما هاك وكاين اللي نغطيها من الفوق ديكور. اللي نخليها كيما هاك من نبلعهاش بالخيط، مين اللي نغطيها نبلعها بالخيط كيما راكم تشوفوا هكا. كاين اللي مخليتهم عريانين وكاين.